Bonsoir. Bonsoir. كيفاش باش نتكلم؟ والله ماني عارفه شنو باش نقول. J'espère نلقى الكلام خاطر c'est tellement choquant. في البلاد هذايا لازم كل يوم واحد يمد في وجهه باش يعمل live، باش يقعد يحكي، باش ما نعرفش شنو باش يعمل. De toutes les manières، الحكاية اللي سمعتها نتاع التحرش هذايا، في التحرش الجماعي هذايا، الخمسة clochards هذوما اللي تحرشوا ببنيه، الحقيقة انا نحب نقول انا تربيت في زمان الرجال. بالرسمي نحب كلمة نقولها، ما عادش فما رجال نحس في تونس. شو تسبوا ولا تقعدوا. معناها انا quand je dis ce mot مش معناها باش نقول نعمم، لكن بالحق on a besoin باش يكون فما رجال في البلايص هذوما العموميه. لازم فما رجال، رجال ونخوه، مش كلام فارغ. بالحق انا تربيت قبل، تربيت وسط الرجال. انا تربيت في الحومه ولا قبل كي ناخذ train ولا نمشي لاي بلاصه، معناها ما يتجرأش حد، ما يتجرأش حتى باش يبزنس عليا، معناها ولا باش يتبولد ولا باش يتركك معناها ليه il n'ose pas، surtout en présence نتاع رجال اخرين. بالحق c'est une génération merdique. بالحق génération نتاع مش رجال، c'est le mot. راهو تتغشوا ولا تتفلقوا. انا باش نحكي توا في ال vague نحكي، راهو انا مش نقول ولا X ولا Y. اما عملية تحرش، سامحني، في وسط مترو ومعناها ما يتجرأ حد باش يتكلم، طفلة تقوم باش تسأل شفما خاطر تسمع في واحدة اتنين، وجماعة كل ساكتين، وقال لك الأخرى تعمل لها هكا ولا الآخر يعمل لها هكا وكان تالي. شنية هالحالة هذيا؟ شنية هالخمج؟ شنية معناها قلة، ما نعرفش، قلة الذوق، قلة الإنسانية، je ne trouve pas، قلة التربية. اي شنية هال génération الكلبة؟ شنية معناها توا؟ شنية هال génération اللي تحشم؟ génération نتاع رجال qui n'ont pas de couilles. خاطر ما عينيش باش نتكلم، باش ندخل باش نقول كلام mal placé، اما بالحق ما عندهمش. بالرسمي راهو كلمة راجل راهي كلمة كبيرة وقوية. شو معناها؟ شو معناها فوسط مترو يتحرشوا بطفلة خمسة فصايل، خمسة مناظر، خمسة، معناها شو مش نسميهم انا ذوما؟ خمسة كببل، عرفت؟ كببل، كل واحد راهو قاعد يدور وهو هابل، عرفت؟ هذا كل السخط، هذا الكل، c'est sûr، je suis sûre et certaine هم محرشين، على خاطر باش يوصل واحد يولي ne respecte pas، معناها ما عادش يخاف de cette manière، معناها في وضح النهار يعمل حاجة كيف هكا، مصيبه. معناها يشوف في روحه تايزون هو وقتها. هالخروات هذوما، هالزنوس المايله، هال les parasites، هالمرض اللي يتحرك هذايا، هاللي مش رجال. بالحق انت تو تشد طفله تحرش بها معناها في وسط مترو خمسه، يا دين الزكش. تعرف معناها اقسم بالله تعرف تقهرت قبيله، نحس في الغصه، نحس في الغصه. وعلاش كي قلت كلمة مش رجال؟ تعرف علاش؟ على خاطر تصور انت بنتك مثلا باش تسكت؟ لا، تولي رجوليه تخرج ولا ما نعرف شنو، اختك مثلا يشدوها كيكا وانت تطلع في المترو وتشوف شنو هالهم، ولا يقول لي او عندهم سكينة ولا عندهم ما فرق ولا هوني. يقول الدولة ويني انا؟ شو تعملوش des caméras de surveillance؟ معناها في يودي الزوالي يمشي فيها في البلاد الكلبة هذيا. عليه الزوالي مش من حقه يعيش؟ انا j'ai pas les moyens، يلزمني ناخذ train وناخذ مترو وناخذ car وناخذ السخط على روسكم الكل، وانتم مستمتعين بكل شيء. Donc تقراو لنا حسابنا الناس هذوما. اش معناها؟ نحب نفهم علاش ما caméra موجودة كان je pense وين البيبان البرا، معناتها ك style باش ساكر الباب بربي، ساكر الباب بربي، ولا اطلع. عملوا des caméras de surveillance باش هالشليك هذوما، هالقعار، هالمسخين، هال obsédés sexuels هذوما، هاللي يدور بمتاعو، سامحني في الكلمه، عرفت، شادو ويبدا يلوج فين باش يدخلوا هذوما، هالخراوات هذوما، الناس هذوما، باش يوليو على الاقل يولي يخاف، يقول لك نتصور، معناها تو نتصور في ساعة نتشد بسهوله. معناها تشويت عليها الطفلة علي. J'arrive pas à comprendre بالحق كيفاش واحد ما يتحركش، معناها ما يقومش، ما يقومش، ما نعرفش انا، حتى تقوم باش تصيح ولا تقوم باش تعمل حاجة ولا. يا اخي خايفين من شنو؟ فهمتش انا هالعباد هذوما. انا نتذكر قبل معناها يقول لك نتضرب، نضرب ونتضرب، نضرب ونتضرب. انا كي نقول لكم انا علاش تضربت فيه mon ex، خاطر كان bandit، كان باربو، كانت بونيتو صحيحه. معناها كنت نشوف معناها الفازة هذيك، معناها il me défend، وفي الشارع معناها حتى حد ما يدور بيا وكل. ويا ما فهمتش شبيه الزمان تبدل، شبيه الزمان تغير للدرجه. شنو هالقذاره؟ شنو هالثيله في المجتمع؟ مش عارفه من شنو هذا الكل. ولا من شنو؟ معناها انا نتصور روحي في وسط المترو، انا كاميرا نتحرك، نقوم، نعمل حاجه، نحسها بنتي اللي كانت نجم تكون. اش باش نقول وكهو، شيء اسف، شيء يمرض، شيء بالحق معناها يخليك tu n'as plus envie de vivre. تحس هكا حاجة هكا عقده هنا، تقول يا ريتني ما تخلقت فيها الدنيا هذه الكلبه. حسيلو باش نقولوا هكا، هوني بالحق اللوم على الدولة متاعنا، ملا دولة وملا أحزاب كلبة وملا تناحر وملا سخط على روسكم وملا حالة وشي حشم. عرفتوا ليش؟ انتم تاكلوا في بعضكم، لا نجمتوا تطلعوا البلاد، لا نجمتوا تنقذوا العباد، لا نجمتوا تداويوا الناس، لا نجمتوا تعملوا حتى شيء. مش حتى فشل هذا، تعرف شنية؟ كيما تقول بالحق انا نشوف ال مش الدولة، معناها نشوف الأحزاب هذاك كمجلس باردو هو الكلاوي نتاع تونس. الكلاوي نتاع تونس تعمل في واحد malheureusement، تعمل في dialyse malheureusement، والله العظيم، حتى لين قدرة قادر يجيها متبرع ينحيوها الكلاوي هذوما الخامجة، يطيشوهم ويحطوا لنا كلاوي اخرين. شيء يمرض، شيء اسف. Le message اللي نحب نقوله للمناظر ذوما، ما كمش رجال بالرسمي، حتى طرف رجوليه اللي تكسبها، معناها تشد وحده تتحرش، ما عندكش حل تنجم تعملوا. برا شوف حل لحياتك، برا شوف حل لروحك. سخط في روسكم والله العظيم، ملا خمج ملا همل. برا امشي، فما نوض بنتة يقبلوا على كارت التليفون، على عشاء باش تعشيها، على باش يصير لها سخطة على قبها، تحب تشد في واحدة في المترو عليه. سيبوا الزواولة، سيبوا، برا مشيوا دوروا بكل اش باش يقول فم الهمال القاقوات، نساء القا اي c'est le mot، البنات القا تلقاهم facilement في الميسنجر، في الفيسبوك. ما تتحرش بوحدة في مترو مسيكنة على رويحتها، يا ماشية تقرا يا ماشية تندب على سعدها ولا تخدم ولا تعمل. تعمل شوية تخليك راجل، عرفت؟ اللي تعطيك روحها شدها، اللي ما تعطيكش عليه تمشي انت تتعسف عليها. معناها je sais pas c'est quoi، معناها ناس مرضى qui trouvent du plaisir. C'est un harcèlement sexuel راهو التحرش، راهو ils trouvent، هما ils trouvent du plaisir، c'est pas du fantasme. يا بهايم راهو، يا ستك، يا خامج، يا عافن، يلي ما تجي حتى شيء. والله العظيم شيء يمرض، والله العظيم شيء يمرض. تحس ما نعرفش انا، والله ما عدت فاهمه حتى شيء. Je ne trouve plus les mots، je ne trouve plus، ما عادش نلقى شنو نقول. فديت بالحق، فديت، تقلقت. كان نلقى نهج باش نعيش في رقوبه. J'ai envie d'avoir la paix، d'être avec ma musique، mes animaux، وصيب واحد يرتاح يتنفس، ولا هالسخط وهالهم، هالسخط وهالهم هذايا. حسيلو هذاك هو شو نقول. نقول ديما vraiment خساره، الزوالي هو ديما اللي يمشي في العفس راهو، خاطر ما يقرا له حسابه حتى حد. بقيت انتم تعرفوا les métros، تعرفوا شكون فيهم، وتعرفوا الترانيت شكون يطلع فيهم، كل شيء، معناها هذا كل يعرفوه الدولة والمسؤولين راهو. وكالسخوطة اللي قاعدين في البيروات نتاعهم ويدوروا بالكراسي هذوكما ما يعرفوش، كلها تعرف راهو. Bon حسيلو، je suis désolée، navrée على الكلام، يمكن خرجت شوية عن النص، خاطر انا كان ماذا بيا مش نخرج عن النص، كان نلقى نتفرقع انا تو. قداش تغضت، وتغضت اكثر انه الشاهد زايد يكتب عليك. والله العظيم بلاد نساء باش تولي تتغشوا ولا تقعدوا، والله العظيم بلاد نساء، خاطر يعني اللي شاهد على الحكاية واللي حكيت الحكايه، معناها واحد شيء اسف. كيفاش هي نجمت، معناها برافو ليك عزيزتي، معناها خافتش وقامت. Bien sûr c'est normal، شوف يلعبوا على ال psychologie، معناها des gens وقت اللي وحده تكلمت وقتها ولاو يربربوا السماء والوتا، ولاو رشوكم بما فرق ودرشنيه. وعد ربي وكهو، والله العظيم وعد ربي. ذاك واحد شو يقول بعد؟ يقول لك ليه ها خيش عنده عمل قبل ولا. شوف انا بالنسبة لي قبل كنت نقول ديما les reproches نعملهم لبن علي. بالنسبة لي 23 ans معناها حتى من الشبيبه، حتى من الاحلام، حتى من الطموح، وحتى من الامال، وزرع بالحق السم، زرع السم في النفوس نتاع برشا ناس، برشا صغار، الفقر، خاطر كبروا من بعد ويكبروا. اما نقول زاده انه واصلوا المسيرة هذه الكليب اللي بعد الثورة بالحق واصلوا. راني مانيش نحكي politique، راه مانيش نحكي politique، معناها ça me concerne pas du tout، زاد ماني تابعه حتى نزق. اما donc واصلوا في المسيرة هذه، يعطيهم الصحه، خاطر هما في عوض يرتقيوا بالبلاد قاعدين يهبطوا فيها الى الحضيض، وقاعدين بالحق يخرجوا لنا قاعدين des générations معناها مريضه مريضه، خاطر حكاية الحرابش اللي في البلاد يعني شيء وقف المخ. الحرابش والستالي، الخمج الكل معناها قاعد موجود بصفة كثيفة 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 برشا. Donc نقول ربي ان شاء الله يحيد على بناتنا، وربي ان شاء الله يبقي عليهم الستر. المناظر ذوما حتى باش تقول له عندك اختك، عندك بنتك، عرفت، ما يفهمش. معناها واحد بغل هذاك راهو بعد مروحين فرحانين، عرفت، شيخين. راهو كل واحد يقول له انت قد مسيت من مسه، والاخر يقول له قداش لصقت، والاخر يقول له قداش شيخت، والاخر يقول له درش. معناها vraiment ça تعرف c'est minable، حاجة تقزز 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 وتمرض. وهي مسيكنه، معناها مسيكنه الطفله. معناها j'imagine للاسف الشديد العباد اللي ما تحبش البلاد، القوره هذه تقوم عليها الدنيا وتقعد. اليوم تتعمل عليها منابر خاصه، الطفلة تلقى رعاية وحمايه، عرفت، لازمها psychologue بعد اللي صار لها هذا الكل. الطفلة اللي تكلمت وتدخلت وشهدت والله تستحق نيشان الحقيقة تكريم. اما احنا ناهين كان بالحكايات الفارغه. التلفز نتاعنا لاهية ou bien في ال politique باش تهز الليه نتاع الاحزاب نتاعها، والا لاهين في الروايق البارد و tout ce qui كل ما يجلب، عرفت، المشاهد من كيفاش يقول، هي هشاشة العظام الاعلامية نسميها هكا انا نسميها. حسيت oui bon الحق تاثرت، نحس في روحي وتقلقت خاطر حسيت روحي في بلاصتها، نحس في روحي دا كيفاه، نحس في روحي مسخه انا معناها مانيش هي ونحس في الوسخ. راهو فما حاجة لازم تفهموها، راهو في السكس اللي انتم معقدين منه، ديما ديما معقدين منه، عندكم منه واحد ولا ما نعرف، عندكم زلزال كي تسمعوا كلمة سكس وكل. راهو فما حاجات اللي هي vraiment تقزز، راهو c'est l'odeur de la personne، معناها la chair، عرفت، الانسان ريحته، انه يمسك في بلايص معناها انت ما تسمحش، ما تحبش شكون يمسك، معناها هو يمسك بصفة عليك bien sûr، وانه يقرب لك. معناها ريت برغم انه شفت نحس روحي دخلت بعضي انا. ريت برغم انها هي مثلا تروح، لكن هذوك الكل باش يقعد فيها، هذاك الكل باش تقعد la présence باقي، باش تقعد تحس فيهم، اللي في من تالي، اللي لصق فيها في ظهرها، اللي لصق فيها من قدام، اللي في صدرها، اللي منا، اللي c'est malheureux كهو، c'est malheureux، c'est malheureux. نقول حاجه، الزوالي يدبر على روحه ويلقى روحه حل. Je sais pas انا ولا ما نعرف انا، سرحونا في السلاح، معناها لازم واحد يولي يهز معاه فرد في وسط ال sac ولا bombe à gaz ولا والله ال bombe à gaz je suis pour بصراحه. ال bombe à gaz هي ما نعرفش، je pense qu'elle est interdite، معناها ما تتباعش، لكن والله انا je suis pour que les femmes dorénavant، سرحونا يا خويا، تلقى عندها bombe à gaz، c'est son plein droit. عندك bombe à gaz في ساكك، هو يقرب لك، انت خرجها، اعطيه في عينيه، اعميه. حسيل ويا bye bye، تصبح على خير. ما تمنيت جيت نعرفها الطفلة باش على الاقل نسمعها، ولا خاطر حاجة تقلق. Ça dépend هي كيفاش تدخل دارهم. فما حاجات اللي الناس ما تعرفيش، c'est pas aussi évident. فما ساعات واحد ما ينجمش تروح تحكي لامها مثلا، خاطر علاقة باش تحكي حكاية من هكا لازم تكون علاقة وطيدة كبيرة ياسر بين الام وبنتها وبين الاب زاده معناها وبنته. والقهره معناتها تصور انت تو معناتها واحد يروح بصغير ويحكي له شو صار فيها في المترو، وين حقك، شنو حست، معناها كيفاش باش يتعاملوا معاها الوالدين، يقبلوها ما يقبلوهاش، هما بيدهم يحسوا بالاهانه، يحسوا بالظلم، يحسوا بالقهر، عرفت. Donc voilà، تحيا تونس، تحيا البلاد، ولا ايش نقول انا، معناتها الدولة حسيلو وكهو. راهو فما حاجة زاد العباد ياسر غلطه فيها، ديما تقول في عهد بن علي ما فماش. C'est pas vrai، هذا كله موجود، كل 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 تسمعوا به توا كل موجود في عهد بن علي et je sais quoi dire. غير قبل كانت طنجره ومغطيه، حتى حد ما يسمع حتى شيء، خاطر c'est normal، لازمك ديما تحس البلد الامين والشيخات والجو. تو c'est normal مع اللي صاير وكل، donc مع en plus مواقع التواصل، معناها اللي هي اقوى اقوى حاجة هي مواقع التواصل، وكل شيء ما عاد حتى شيء يتخبى. لكن راهو مواقع التواصل سلاح ذو حدين، يعني مصيبه، كيما خاطر ينجم يسرب لك معلومة صحيحه، كيما ينجم يسرب لك معلومة غالطه والعباد تصدق. Bon، تصبح على خير. Encore sorry، نحس في روحي عندي درا كيفاه، يعني صدقت ربي الخنقه تنحات لي، نحسها رجعت لي. ايا bye bye، ciao، désolée encore. وكهو حسيلو ليهم ربي وكهو، هذاك واحد شكون ما عندي من نزيد نقول. تيقص تتسكر وما حبش يتسكر، خير، اش معناها ما حبش يتسكر؟